هل يجوز دفعها نقدا؟ انتبهوا يا أخوة، يجب أن لا تخلطوا بين أمرين، بين أن تدفع النقد للوكيل والوكيل يشتري طعاما، وبين أن تعطي الفقير نقدا. أن تدفع النقد للوكيل كأن تدفعه للجمعيات الخيرية وهي تشتري طعاما وتوزعه، هذا جائز لا حرج فيه. وإنما الكلام في أن تعطي الفقير نقودا بدل الطعام. ننظر يا إخوة، النبي صلى الله عليه وسلم فرض زكاة الفطر صاعا من طعام، وأخرجها إلى أن مات صاعا من طعام، مع وجود النقود والحاجة للنقود. الصحابة رضوان الله عليهم بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم أخرجوها من الطعام. لم ينقل عن صحابي واحد أنه أخرجها نقودا. جمهور الفقهاء السادة المالكية والسادة الشافعية والسادة الحنابلة يقولون لا يجوز أن تخرج من غير الطعام. ثم اتفق الفقهاء على أن من أخرج زكاة الفطر من الطعام فهي زكاة مقبولة. أما النقود فجمهور الفقهاء يقولون ما تجزئ. إذن يا عبد الله، ما الخير لك أن تفعل فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم وفعل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وما اتفق الفقهاء على أنه زكاة، أو تدخل نفسك في الخلاف والأخذ والرد، وهذا يقول يجوز وهذا يقول لا يجوز. لا شك أن الخير الأول. وأقول يا إخوة، تتبعت أقوال العلماء الذين نسب إليهم القول بإخراج زكاة الفطر نقدا، فلم يتحقق قول منسوب إلى صاحبه يثبت إلا القول المنسوب إلى الأحناف. تقرؤون شيخ الإسلام ابن تيمية، تقرؤون عمر بن عبد العزيز، تقرؤون، ما ثبتت في زكاة الفطر. عمر بن عبد العزيز كان يرى أن تعطى النقود ليشترى الطعام، يعني أن يوكل المزكي الفقير في شراء الطعام إذا لم يجد طعاما. يعني أنا أردت طعاما ما وجدت، فقلت للفقير خذ هذا المبلغ اشتري طعاما. هذا الذي جاء عن عمر بن عبد العزيز، ومع أننا لا نراه لكن أنا أريد أن أقول شيئا. ومع ذلك سئل الإمام أحمد عن إخراجها نقدا فقال لا، فقالوا له إن عمر بن عبد العزيز يرى إخراجها نقدا، فقال أقول لكم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقولون قال عمر بن عبد العزيز. إذن يا عبد الله، إذا أردت الإحسان إلى الفقراء بالمال فأعطهم من مالك فوق الزكاة، أخرج الزكاة من الطعام. وإذا أردت أن تحسن وتتصدق فلا حرج،
أعطهم من مالك.